السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التلاميذ تفضل كلشي بخير مزيان. كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع القناة ديالي. مهم ننبهكم الناس اللي كيقلبوا على لي كور دو سوتيان كيخليو ليا ميساجات ديالهم. المهم كندير لي كور دو سوتيان باغ زوم. هادو هو النيميرو ديال التليفون ديالي، خليكم هنايا. بزاف كيسولوني هو 06 28 09 10 68. كندير لي كور دو سوتيان باغ زوم مع لي زاليف. داكوغ، مرحبا بكم. دونك ان شاء الله غنديرو الدرس ديال لوجيك اي ريزونمون. نديرو ريزيميه مزيان نخدمو معاكم ونعطي دي بوتيت اكزامبل. داكوغ، غنشوفو مع اول لوبيراتور لوجيك هو اي. بهاد لوبيراتور لوجيك اي كيفاش كيقول لك عندي واحد بروبوزيسيون بي هي هذه وكي هي هذه. كيفاش دير هاد البروبوزيسيون كي هي كنفهمو. دونك خاصها تكون لا بروبوزيسيون بي فري وتكون لا بروبوزيسيون كي فري باش يكون هو فري. داكو، الا كانت بروبوزيسيون بي فري وكانت عندي لا بروبوزيسيون كي فوس كيكون عندي فوس. هنا تاني الا كان هذه البروبوزيسيون بي فوس وكي فري كتكون فوس. نعاود تاني كنشوف فوس مع فوس، فوالا عطيني فوس. دونك هاد البروبوزيسيون هاد لوبيراتور لوجيك اي كيكون صالح في حاجه وحده اللي كيكون فيها صحيح، هو ملي كيكونوا بجوج ديال لي بروبوزيسيون صحاح، ملي كتكون بي صحيحه وكي صحيحه. فوالا دونك هو في يعني في. غنشوفوا هاد اكزومبل هذا درتو هنايا. دونك عندي هنا هاد البروبوزيسيون راسين 3 اكبر من واحد، وهنا لا فالو ابسولو ديال موان راسين 3 كي دايره هي المره 6. هذا فغي وهذا فو. دونك كي اش نقولوا دونك لا بروبوزيسيون دونك بي لا بروبوزيسيون بي هي يو فغي فغي. داكوغ، هاد في كتعني فغي ولا بروبوزيسيون كي اي فوس. دونك تنقولوا لا بروبوزيسيون بي اي كي كديري اي فوس. داكوغ، دونك خوتي غنشوفو لوبيراتور لوجيك او. هاد لوبيراتور لوجيك او دونك هادي هنا بي كي عندي بروبوزيسيون بي والبروبوزيسيون كي. دونك عندي فغي فو يعني هاد البروبوزيسيون هادي، وعند هاد البروبوزيسيون كي فغي فوس. داكوغ، دابا هاد البروبوزيسيون هاد الطابلو دو فيغيتي نعطيكم انا الريزيمي ديالو. هو شنو؟ ملي كتكون عندك البروبوزيسيون فغي وكي بروبوزيسيون كي فغي كتكون فغي، عقل عليها مزيان. ملي كتكون عندك بروبوزيسيون مثلا بي فغي وهذه فوس حتى هي فغي. ملي كتكون عندك هذه فوس وهذه فغي كتكون فغي. ملي كتكون فوس فوس كتكون فوس. كيف مشينا الاول ديال لوبيراتور لوجيك اي العكس، خاصو كامل يكونوا صحاح. داكوغ، هذا العكس ديال او موان تكون غير وحده صحيحه كيكون لا بروبوزي صحيح. دونك نشوف هذا الاكزومبل هذا باش تفهم. عندي هذا راسي كاري دو 3 سي بيريوديك على 1، هاد البروبوزيسيون الاولى، وهاد البروبوزيسيون كي موان الفالور ابسولي لا فالور ابسولي ديال موان راسي كاري دو 3 ايتيغال موان راسين دو 3. دونك هادي فري وهادي فوس. دونك لا بروبوزيسيون دونك بروبوزيسيون دونك لا بروبوزيسيون بي كي كديري اي فري ولا فو؟ فري. هانتي وحده هذه صحيحه وهذه خطا. كيف مشينا تكون وحده صحيحه والاخر خطا كتكون فري. دونك بي ولا بروبوزيسيون بي او كي اي فري.
داكوغ. خوتي نشوفو الكونتيفيكاتور. هادي كتعني الكونتيفيكاتور، هادي الكونتيفيكاتور يعني هادي كتعني كلكو سوا او بورتو، داكوغ. وهذا كتسمى اكزيست، داكوغ، تسمى اكزيست. نشوف اكزومبل ديال كلكو سوا. هاد بورتو انا قال لك كلكو سوا يعني كتعني كلكو سوا اكس كينتمي لهاد الانترفال هذا هي واحد بليس لانفيني، هاد اكس او كاري سوبيريور تيغال ا 1 يتي بروبوزيسيون فغي. علاش؟ لان كنبداو من الواحد، واحد اللي عوضتو هنا يعني واحد اكبر او يساوي واحد، ياك؟ يعني بروبوزيسيون صحيحه، يعني خديت اي عدد من هنا دائما كيكبر او يساوي واحد. واحد راه اكبر يساوي واحد، ما عدا واحد راه كلشي اكبر من واحد. هنا كلك سوا اكس ابارتينا ار، هنا قال لي اكس او كاري كبر يساوي واحد، هذه فوس، هاد بروبوز فوس. علاش؟ لان قال لي هنا كلك سوا اكس كينتمي لار، يعني نقدر ناخذ انا اكس يساوي لي زيرو، نشوف واش يعني زيرو او كاري واش كيكون كبر من واحد، امبوسيبل، يعني فوس. دابا يعني هذه كذلك كلك سوا. غنشوفو دابا اكزيست، داكوغ. كنكتب عليه باش ما نضيعش الوقت بزاف ونخليكم نتوما تفهموا ولا داكوغ. بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا قالك هنا هاد اكزيست، حنا قلنا اكزيست واحد اكس كينتمي لار بحيث ان اكس فاكتور اكس موان زا سوبيريور تيغال زيرو. هي واحد بروبوزيسيون فغي، هي واحد بروبوزيسيون فغي. علاش؟ يعني ناخذ مثلا اكس كيساوي مثلا واحد، اكس كيساوي لي واحد، لا عوضنا واحد هنا اش غتولي واحد ناقص واحد زيرو، فواحد يعني زيرو اكبر او يساوي زيرو، صحيحه، داكوغ. وهنا اكزيست واحد اكس كينتمي لار بحيث ان اكس او كاري اكزيست واحد اكس، قال لي هو اكزيست واحد اكس كينتمي لار بحيث ان اكس او كاري كتساوي ناقص واحد، ما كايناش نهائيا، ما عمر ان كاري كيساوي لي موان زا، امبوسيبل. دونك هاد بروبوزيسيون كي دايره اي فوس، داكوغ. خوتي دابا نشوفو لا نيغاسيون دي كونتيفيكاتور. لا نيغاسيون ديال الكونتيفيكاتور. شنو هو الكونتيفيكاتور؟ هو هذا، هو هاد كالكو سوا او بورتو و اكزيست. دابا شنو هي لي نيغاسيون ديالهم؟ داكوغ، غادي نشوفو هنا قالك هنا كالكو سوا اكس كينتمي ل او واحد لونسومبل بي دو اكس هي البروبوزيسيون. قالك سا نيغاسيون يعني لا نيغاسيون ديال هادي شنو هي؟ هي غنقولو هنا كالكو سوا نردوها اكزيست. لا نيغاسيون هي اكزيست واحد اكس ينتمي ل او ديال من ديال بي دو اكس، ديال لا نيغاسيون ديالها. يعني هنا نديرو اش؟ بي بار، تري بيان. وهذه ثاني لا نيغاسيون ديالها شنو هي؟ لا نيغاسيون ديال هاد ديال اكزيست شنو؟ لان لا نيغاسيون هي كالكو سوا اكس ابارتيان ار، ابارتيان او عفوا ابارتيان لونسومبل او، يعني ديال هاد بي بار دو اكس. دابا هادي هي لا نيغاسيون، هو النفي، يعني النفي ديال هاد ليكسبرسيون ديال هاد العباره هو هذا، والنفي ديالها هذا هو هذا. تبارك الله عليكم خوتي. دابا خوتي عطيتكم هاد جوج ديال ليكسبرسيون. دابا بنشوفوا النفي ديال هاد ليكسبرسيون والنفي ديال هادي ونشوفوا واش صح ولا خطا، داكو. دابا هاد الاولى اش نديرو النفي ديالها اللي هو بي بار يعني غنقول شنو هي كلكو سوا اكزيست اكس كينتمي لار تلك انا اكس او كاري مالو انفيغيور و تيغال زيرو، النفي ديالو. دابا هادي فين الصحيحه؟ واش هادي ولا هادي؟ دابا بي قالك كلكو سوا اكس كينتمي لار، ياك؟ هاد اكس او كاري كبر قطعا من زيرو، نقدر ناخد انا اكس كيساوي زيرو ويكون لي زيرو اكبر قطعا من زيرو، هذا غير ممكن. يعني هاد العباره دايره فوس، داكوغ. وهاد العباره هادي كي دايره صحيح ولا خطا؟ يعني اكزيست واحد اكس بحال عندنا من الار بحال اكس او كاري انفيريور تيغال زيرو. شنو هو زيرو، زيرو انفيريور تيغال زيرو، داكوغ. يعني هذا فغي. هنا نشوف هاد النفي ديال الثانيه شنو هو، يعني شنو هو اكزيست هو كالكو سوا اكس كينتمي لار
تلقوا ان اكس او كاري موان دو اش كيدايره ديفيرون زيرو. داكوغ. دونك بي كيداير بي صحيحه، هاد بي صحيح ولا خطا؟ دونك بي صحيحه، بي فغي. علاش فغي؟ انه اكس زيد واحد اكس كينتمي لار، بحيث ان هادي كتساوي زيرو بحال راسين دو. راسين دو راسين دو درنا ليه او كاري يعطيني دو موان دو يعطيني زيرو. داكوغ. هذا فوس باين، الناف ديالها خاطئ. اللي هنا كيسالي الفيديو ديالنا، وغادي نكمل السلسله ديال هادشي ان شاء الله، وغندير البرانسيپ ديال ريكورونس وكلشي ان شاء الله اللي جاي. ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين، ديروا جيم، فعلوا الجرس، تابوناو معايا، خلوا لي شي كومونتير تمايا. تبارك الله عليكم الدراري. وبالنسبه للناس اللي كيسولوني كل صوتيه في باج فيسبوك لهنا، راه خليت النمره تما في الاول ديال الفيديو. يلا السلام عليكم، تبارك الله عليكم.